انا حتى بال5000. ابو حمود شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ تحت حكم الله. شنو نعم. معاناتك هنا؟ والله المشتكى لله، انا اعاني عن شغله الكرفان. زين. اريد شوي نوسعه على مود المغاسل صعوب علي، والدولة الناس الطيبين دول اهل الكرم مثل انت ما تقدر تمشي. حسين وحيد ما تقدر تمشي انت؟ لا ما اقدر والله. والدكتور عبود ما العلوية سنة ما قصرت، كلهم طيبين ما قصروا. زين. والمدير مدير البلدية ما شاء الله انسان طيب ما قصر وياي، قال لي على راحتك. حلو. فردت على مود المغاسل بدي اوسع المكان. بس تريد توسع الكرفان مالتك؟ اي والله حتى غيرها ما تريد. لا هاي اشتغل نعمه من الله، مقتنع في هذا، هاي النعمة نعمه من الله، اشتغل رحمه من الله عز وجل. ايش قد هنا يوميتك انت تحصل يعني؟ والله بيد الله ما ادري، 15 20 الله بيد الله، رزق بيد الله. حلال الحمد لله والشكر. عايش. نعمه الحمد لله، 10 ام نعمه، انا حتى بال5000. الله يرزقك ولا امد ايدي ان شاء الله. شنو تريده هسه من الناس الخير؟ والله من الناس اللي يدورون عمل صالح، اللهم ربي يحرسهم ويستر عليهم. شوية يساعدونا بالتوسع المكان، المغاسل. بس توسع المكان؟ اي والله، هذا الكرفان يطلع طلبوا علي 2.5 مليون. 2.5 مليون. اي والله. حلو. هذا الكرفان شوية صعب علي، مشتكى لله. نعم والله. اي. ناشدكم بالانسانية وناشدكم بالناس الخيرات. ابو حمود عنده عزه نفس ماكو، يمكن مو موجودة عند اي انسان. الحمد لله والشكر. نعم. نريده من عندكم بس توسعون الكرفان، غيرها ما نريد من عندكم.